bonsoir les amoureux, bonsoir mes amis. Alors كيف وعدتكم اليوم الصباح غادي نهضروا على واحد لي كومبليمون اليمونتير ولكن غادي نجمع واحد الكومبليمون كي تري امبورطون وعنده واحد الفوائد اللي فريمون مانيفيك تيغي 8 ذهب 1. alors كنا غندويو في لي كومبليمون اليمونتير. alors غادي نبداو بواحد لا بلانت كي تري امبورطونت et magique. D'ailleurs, c'est pour ça qu'ils s'appellent la plante magique, وهي la plante ديال la moringa, la poudre de la moringa, la poudre magique, نبتة المورينغا. alors le rôle ديال هاد النبتة هي ديجا كتجي من جنوب اسيا وكتزرع في اثيوبيا، كتزرع في لافريك. لو رول ديالها سي كوا؟ كتخفض النسبة ديال الناس اللي عندهم داتونسيون حيتاش فيها البوتاسيوم. ثاني حاجه فيها مواد اللي شبيهه في الانسولين، سيكو كتقاد المستوى ديال السكر الناس كي سون ديابيتيك. ثالث حاجه سيكو كتساعدك باش تحرقي لي كالوري، يعني اماسيسانت كتضاعف. ثالث حاجه كتقوي الناس، كتقوي لي زوس الناس اللي عندهم لاكتروز، اللي كيعانيو من هشاشه، الناس اللي كيعانيو من هشاشه العظام، باسكو فيها الفوسفات اللي انتي انفلاماتوار. ثالث حاجه كتعزز المناعه ديال، باسكو اللي انتي اوكسيدون، وفيها دي الفيتامين سي اللي بويسون، او ميم طون كتحميك من السرطان، او ميم طون الناس اللي عندهم ان بروبليم الغاستريك، الناس اللي عندهم لولسير غاستريك، سي ان بونسمون انتستينال، الناس اللي عندهم المرض في الجهاز الهضمي ديالهم اللي افيكاس فريمون. الناس اوسي اللي عندهم اعراض ديال الامساك او لا سون كونستيبي، اللي مانيفيك بور لا كونستيباسيون. الناس اللي عندهم البروبليم ديال لي غاز، اوسي الناس اللي عندهم البروبليم ديال كيسون كاردياك وعندهم كتخفف من الاعراض ديال القلب، الاصابه من داك التصلب ديال الشرايين. ثالث حاجه سي كو كونسونطراسيون لا ميموار، الناس اللي كينساو بداو شويش كينساو، اللي سوبر elle est super bien بالنسبه لي جون على لا كونسونطراسيون لا ميموار، باش كي تكونسونطراو وكيكونوا فريمون بور لي زيكزامان. او ميم طون عند الناس اللي عندهم فقر الدم اللي قوي بزاف باسكو هي ما فيهاش كافيين، الوغ كتطلع النسبه ديال الحديد في الدم. ثاني حاجه كتقاد لي زورمون، الناس اللي عندهم دي بروبليم ديال لي فيبروم، بروبليم ديال لي جون كي سون ستيريل، الناس اللي عندهم دوك لي comment ça s'appelle aussi les fibromes او اللي عندهم لي كيست، عندهم لي كيس دايوغ ولي فيبروم. فريمون كتقاد لي زورمون، انا جربتها زعما شخصيا، ça m'a beaucoup aidé. en fait فيه il est plein de vitamine A, vitamine D, البوتاسيوم، الكالسيوم، فوسفور، الحديد. en même temps كتخفف الناس اللي عندهم بروبليم ديال الضيقه ديال الربو. en même temps اللي ريكوموندي، الله يحفظنا ويحفظ امه محمد، الناس المرض مساكن كي سون كونسيرو، اللي باش كتقوي المناعه ديالهم. ثاني حاجه اللي انتي اج، اللي مانيفيك كوم انتي اج، مي هي خاص تحترم كيفاش كتخاد. الوغ هي فيها اون بودر، فيها لا بودر وفيها لي جيلول وفيها لي كومبريمي. الوغ لا بودر تقدري ديري 2 كويير كافي par jour pendant 3 mois. تقدري تستعمليها لابو ديالك والشعر ديالك. لابو كديري جوست لا بودر avec de l'eau de rose كديري ان ماسك، وشعرك كديري جوست avec de l'eau et un masque باش كتحبس لا شوت. على غير انتي اج، انتي شوت، انتي انفلاماتوار، انتي سباسموديك، اي en même temps كتساعد الناس بزاف باش كتساعدك لابو، لي زانغل، لي شوفو. فريمون ça s'appelle la poudre magique. moi je la recommande vivement. هكا دابا في رمضان اون فوا كنفطر كناخذها avec un jus d'ananas باسكو ça casse le goût ديال لو goût ديالها داير بحال لو goût ديال الحنه. alors كناخذها avec un jus d'ananas mais vous allez voir le résultat dès le 5e jour. كتحسي بواحد الطاقه، كتحسي بواحد الانرجي، il y a plus de fatigue، il y a plus كتحسي بواحد فريمون tu es dynamique، كتمشي ديك لا فاتيك توتال، كتمشي ديك كيمشي. اون بليس لانسومني نسيت ما هضرت عليها، الناس اللي كيعانيو من لانسومني او لا من لانسومني ça veut dire الارق، فإلي مانيفيك. كتساعدك باش كتقاد ديك لوغلوج بيولوجيك ديال الناس ديالك. قلت لكم فيها لا بودر وفيها جيلول وفيها لي كومبريمي. انا صراحه كناخذها اون بودر باسكو لا بودر لي بلوس افيكاس كو لي جيلول et les gélules sont plus efficaces que les comprimés. alors 2 cuillères à café chaque matin ولا مثلا
Les filles, les amis, j'espère que استفدتيو معايا في هاد الكومبليمون اليمونتير ديال لا مورينغا. ولا كل نهار غادي ندير سبيسيالمون لي كومبليمون اللي تحتاجيهم بور لا سيلويت الا كنتي بغيتي تضعفي، اولا بالنسبه لا سوبليس الرشاقه ديالك، اولا بالنسبه لا بوتي ديالك باش حافظي على لا بوتي ديالك، اولا مثلا باغ اكزومبل الناس باش المناعه ديالهم لا ريزيستانس و لومينيتي، الناس اوسي بور لا ديتونت، لا ديتونت الراحه الجسمانيه ولا سيرينيتي الراحه النفسانيه، ولا ديجيستيون هي مشاكل ديال الجهاز الهضمي. غنعطيكم كل حاجه الكومبليمون اليمونتير اللي كتليق ليها. ما تشاركوا، فعلوا الجرس وتابوناو كم يوصلكم لي فيديو.